تعتبر الأفاعي والثعابين كوابيس مخيفة للبشر. الثعابين بتموت ما بين 81 ل 138 ألف شخص سنويا عن طريق السم اللي بينتجها داخل الغدد اللعابية. سم الثعابين ده بيسبب شلل ونزيف اللي بسببه بيحصل الموت المؤكد. ومن أخطر أنواع الثعابين دي أفعى المامبا السوداء. الأفعى دي بمجرد ما تحقن الجسم بالسم بتعطل كل وظائف الجسم، لدرجة إنها بتصيبك بالشلل التام، لأن تركيز السم بتاعها بيأثر على القلب مباشرة. حصل قبل كده لشخص إنه تعرض للدغتها في صباع السبابة، وبعد 20 دقيقة من وصول المستشفى كان حصل له سكتة قلبية، مع إن الدكاترة عطوه مضاد للسم لكن من غير فايدة. أما الأفعى التانية دي اسمها أفعى ديل لانس. تخيل إن لدغة واحدة من الثعبان ده بتحول لون الدم بتاعك بالكامل للون الأسود، وطول الثعبان ده 2 متر، غير إن وزنه 6 كيلو. تخيلوا 6 كيلو، غير إن السم بتاعه بيعمل سيلان للدم بسبب نزيف بدون توقف. أما الأفعى اللي بعد كده اسمها بوم سلانج. الأفعى دي لدغة العالم اللي اسمه باترسون شميست، اللي بسبب لدغتها حصل له نزيف في عينه ورئته وكليته ودماغه وقلبه. تخيلوا قوة ثعبان الأفعى دي، والغريب إنه كانوا متوقعين إن الأفعى دي سمها مش قاتل. أما الأفعى اللي بعد كده اسمها أفعى راسل. الأفعى دي بتموت ما بين 58 ألف شخص في الهند. متخيل العدد؟ والأفعى دي مصنفة من أكتر الأفاعي فتكا، لأنها بتتواجد بكثرة في المزارع وخصوصا في وقت الحصاد، للدرجة إن الأفعى دي بتعمل فشل كلوي وتلف حاد بمجرد دخول السم. أما أفعى الحراشف المنجرية لما بتحس بالخطر ما بتعملش صوت ولا أي حاجة، لكن كل اللي بتعمله إنها بتفرك القشور المسننة اللي على جسمها وتبدأ بعض ضحيتها، اللي بيتسبب في نزيف داخلي فورا، والضحية لو ملحقتش تاخد المضاد للسم بتاعها خلال ساعة واحدة بس هيفقد الوعي ويتسبب في وفاته. أفعى الكبرى دي أطول ثعبان في العالم. تخيلوا ان قوة بصره تقدر تشوف شخص متحرك من على بعد 100 متر، والغريب ان السم بتاعه مش نفس قوة الافاعي اللي فاتت، لكن قوته بتكون في لف جسمه على الضحية من خلال عضلات خاصة بيه، وعشان تأثير السم بتاعه يكون مركز فيضرب فريسته ب3 أو 4 لدغات بسرعة. بس لحد هنا اتمنى لو عجبك الفيديو ادعمني بلايك واشتراك القناة. اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.